بما إنه دخلنا في فصل الخريف، حبيت أشارككم بأحلى الكيكات اللي ممكن نحضرها بهاي الأوقات وخلال فصل الشتاء. اليوم حبيت أشارككم طريقتي في تحضير كيكة اليقطين. كيكة اليقطين بتتحضر بأكتر من طريقة. طريقة اليوم مشابهة إلى حد كبير طريقة تحضير كيكة الجزر مع شوية اختلافات بنسب المقادير. بتمنى طريقتي تعجبكم، ويلا نبدأ بالوصفة. أول شي رح أبدأ بتحضير اليقطين. بحتاج ل 210 جرام من اليقطين أو ما يعادل كوب ونص من اليقطين المبشور. اليقطين اللي عندي حجمها كبير، قصيت جزء، غسلته وقشرته وتخلصت من اللب. بعدين بشرت كوب ونص من الأكواب المعيارية. وهلأ بدي أحضر خليط الكيك. بحتاج ل3 بيضات بحرارة الغرفة، ورح أضيف عليهم ملعقة من الفانيلا. بحتاج كمان ل3/4 كوب سكر بني ونص كوب من السكر العادي. لو مش متوفر عندكم سكر بني استغنوا عنه واستبدلوه بالسكر الأبيض، بس أكيد الكيكة حتطلع فاتحة معكم. ممكن تقللوا أو تزيدوا كمية السكر حسب الرغبة. أنا اكتفيت بهاي الكمية لأني رح أحضر فروستينج ورح تعطي الكيكة حلاوة زيادة. بحتاج كمان لكوب إلا ربع من الزيت النباتي، وممكن تستبدلوه بالزبدة لو حابين. أنا شخصياً بفضل أستخدم الزيت لأنه بيخلي الكيكة تحافظ على طراوتها لمدة أطول. وممكن كمان تخلطوا كمية الزيت مع الزبدة، بس أهم شي الزبدة تكون طرية وبحرارة الغرفة. وآخر شي بالنسبة للمكونات السائلة، بحتاج لنص كوب من اللبن اللي هو الزبادي، ورح أضيف عليه ملعقة صغيرة من الخل. لو مش حابين تستخدموا اللبن ممكن تستبدلوه بحليب أو ساور كريم اللي هي الكريمة الحامضة. بالنسبة للخل، الخل بشكل عام بيساعد إنه يخلي قوام الكيكة خفيف، بس السبب الأهم اللي بيخليني أستخدمه في هاي الأنواع من الكيكات هو البيكنج صودا اللي حأضيفه مع المكونات الجافة. البيكنج صودا لازم عشان تتفاعل في خليط الكيك ينضاف للخليط شي حامض مثل عصرة ليمون أو خل. أنا هون استخدمت خل، وممكن تستبدلوه بعصرة ليمون. في وعاء بضيف البيض وبضيف عليهم ملعقة من الفانيلا والسكر، وبخلطهم كتير منيح حتى يدوب السكر تماماً. بعدين بضيف الزيت واللبن وبخلطهم منيح مع خليط البيض. بالنسبة للمكونات الجافة، بحتاج لكوبين من الطحين، ورح أضيف عليهم رشة من الملح وملعقتين صغار من كربونات الصودا. حابة أعمل توضيح سريع بخصوص كربونات الصودا أو بيكربونات الصودا أو البيكنج صودا بمختلف مسمياتها. في حال مش متوفر عندكم بيكنج صودا ممكن تستبدلوها بالبيكنج باودر. وللناس المبتدئين واللي ما عندهم فكرة عن الفرق بين الاثنين، البيكنج باودر هي عبارة عن بيكنج صودا مضاف لها كريم اوف تارتار. حتى ما أطول السيرة عليكم، البيكنج صودا عشان تتفاعل أثناء الخبز بتحتاج لوسط حمضي مثل الليمون أو الخل أو كريم اوف تارتار اللي بنستخدمه في كتير حلويات مثل الميرانج. فممكن تستبدلوا الملعقتين الصغار من بيكنج صودا اللي ذكرتهم بملعقة كبيرة من البيكنج باودر، وممكن تستغنوا عن ملعقة الخل اللي ضفتها للبن الرايب. وهلأ بنيجي للجزء الأخير وهو المطيبات. عندي هون ملعقتين صغار من القرفة، ملعقة صغيرة من الزنجبيل، نص ملعقة صغيرة من الهيل المطحون، ملعقة صغيرة من حبوب الكزبرة اليابسة المطحونة، وآخر شي رح أبشر شوية من جوز الطيب. طبعا المنكهات بتعتمد على الذوق الشخصي، بس أنا كتير بنصحكم تجربوا هذا الميكس، بيعطي طعم رهيب للكيكة. بضيف المطيبات لباقي المكونات الجافة وبخلطهم منيح مع بعض، بعدين بضيفهم للخليط السائل. طبعا أنا ناخلة الطحين قبل ما أستخدمه.
بعد ما صار خليط الكيك جاهز والمكونات اندمجت منيح مع بعضها، بضيف اليقطين المبشور وبدمجه شوي شوي بالراحة. وهيك خليط الكيك صار جاهز. بسكبه في قالب قطره 20 سنتي دهنته بالزيت، بعدين بدق القالب كذا مرة حتى أتخلص من فقاعات الهواء، وبدخله على فرن ضويته مسبقاً على 180 سلسيوس الجزء السفلي. بتركه من 25 ل 30 دقيقة، وبعدين بشغل الجزء العلوي وبحمر الوجه. في هذا الوقت بدي أحضر الفروستينج. اليوم رح أحضر كريم تشيز فروستينج. بحتاج ل 100 جرام من الجبنة الكريمي، وضروري كتير يكون بحرارة الغرفة. رح أخفقه شوي حتى تصير الجبنة ناعمة. بعدين رح أضيف لها 50 جرام من الزبدة الطرية تكون بحرارة الغرفة، وبرجع بخفقهم سوا حتى يتجانسوا. وهلأ بضيف ملعقة من الفانيلا حتى تعطي نكهة حلوة للفروستينج. بعدين بدي أبدأ أزيد السكر تدريجياً. أنا استخدمت سكر ناعم. كمية السكر بتعتمد على الذوق الشخصي. أنا استخدمت كوب إلا ربع. وهيك الكيكة صارت جاهزة. بدخل فيها عود أسنان حتى أتأكد إنها استوت منيح. بعدين بتركها حتى تصير بحرارة الغرفة وتبرد تماماً. بعد ما تبرد بزينها بالفروستينج. بعد ما وزعت الفروستينج ضفت عليها شوية من جوز بيكن الأمريكي المكرمل. في ناس بتحب تدخله في الكيكة نفسها، أنا شخصياً بحب أزين الكيكة فيه من برا. وهيك وصفتنا لليوم صارت جاهزة. بتمنى إنكم تجربوها، رح تعجبكم كتير، وبشوفكم فيديو تاني. باي باي.